علماء دیوبند مقتدى الإسلام جئني بمثل أولئك الأعلام. علماء دیوبند مقتدى الإسلام جئني بمثل أولئك الأعلام. أعلوا لواء الحق في الأقطار وتشمروا للدين بالإبرام. وتجددوا سنن الرسول جميعا أن بعدما اشتبهت مع الأحلام. وتجددوا سنن الرسول جميعا أن بعدما اشتبهت مع الأحلام. علماء دیوبند مقتدى الإسلام جئني بمثل أولئك الأعلام. فتفرقوا للأرض للتبليغ وتنوروا أقطارها بتمام. منهم أئمة دهرهم وشيوخ ومفسر القرآن بالإتمام. منهم أئمة دهرهم وشيوخ ومفسر القرآن بالإتمام. أعني به من كاسمه هو طاهر ذو العلم شهم فاق كل أنام. أعني به من كاسمه هو طاهر ذو العلم شهم فاق كل أنام. ورفيقه شيخا غلام الله فكلاهما إنعام ذي الإنعام. ورفيقه شيخا غلام الله فكلاهما إنعام ذي الإنعام. درس على الشيخ الحسين كتابا وتمهر في الأصل فالأحكام. درس على الشيخ الحسين كتابا وتمهر في الأصل فالأحكام. وكذا على بدريقنا السندي هو كان للأشرار كالصمصام. وكذا على بدريقنا السندي هو كان للأشرار كالصمصام. علماء دیوبند مقتدى الإسلام جئني بمثل أولئك الأعلام. فعبيدنا متخصص الأشراف بسفارة الإسلام للأقوام. فهو المجاهد حب شيخ الهند مسجون أهل الكفر والأصنام. جاهد الإمام خلاف كل كفار أن كان للعلماء كالقمقام. صرف الزمان بدعوة القرآن وعلى لواء الحق عند إمام. درس الإمام على الإمام الأنور هو كان للأرواح للأجسام. هو كان كالأرواح للأجسام. علماء دیوبند مقتدى الإسلام جئني بمثل أولئك الأعلام.